Rubrique Club Influenceur، كل مرة نستدعاو مؤثر والا مؤثره، واليوم مانيش فاهمه ضيفتي والا ضيفي، على خاطر انا هو اسمه محمد صلاح هذيلي، اما كي تتلفتوا هكايا وكي تشوفوا الكاميرا تو تتبعوا فينا تلقاو المرأة، عرفتك اللي بالفولارة وبالجبة. يا مرحبا يا حاجة، لاباس؟ عسلامة. شنو حوالك؟ والله الحمد لله، شحوالك انت؟ انت شنو امورك؟ كيف انك؟ والله انا جيت نطلع عليك، انا ما فهمتش علاش، والله انا عندي اعتراض بصراحة. علاش؟ انا في بالي باش تعيط لي انا، مش تعيط لولدي. عليه كان تحل الانستغرام والتيك توك تلقاني انا الاولى موجوده، هو ما فماش. صحيح هو ولدي، مامو عينيا وكل شيء، معليش انا ما تعيطليش. وش بيك ما تقوليش غيرت منه زاده؟ هو صحيح ولدي، اما عندي الحق نغير راهو. يا حاجة ما يصيرش، معناها عطي شوية. وانا باش نتغشش توا باش نمشي زاد، هاكا جيت حبيت نقول لك هالكلمتين وهاني ماشي. باش تمشي؟ ورحمة بابا اللي شواني وكويني، ورحمة بابا اللي شواني وكويني ما عادش قاعدة انا هنا. يا حاجة زيد اقعد. به، على خاطرك juste نحب نعمل dédicace ولا شي يقولوا. اعمل dédicace. شنو طيبت الساعة في القايل؟ والله اليوم ما طيبناش، جيت نجري، سمعت بموزايك جيت نجري. بالحق. الاذاعة الاولى في تونس اللي يقول لك. انا سمعت عليك برشا كلام باهي في الطبخ وكل، انا قلت تودني هكا بفيم هكا حاجة وكل. ما كنتي عملتها معايا، هذاك علاش. الله غالب، انا في بالي ولدك هو اللي باش يجي، هذاك علاش. باهي، خلينا نخدم dédicace وخلينا نمشي على روحي ونعيطهولك هاك المكبوب. وين هو؟ هاكا غاديك، اغزلو كيفاش خايف، هاكا يكب ايامه ان شاء الله. بيعتي ال dédicace نتاعك. باهي، نحب نقدم dédicace المنوبية القلقالة، نقول لها هاني في الإذاعة الأولى في تونس وخمسة الموت وهاني ماشية، ورحمة بابا اللي شوني وكوني العاد رجعت لك أيا. ان شاء الله توصل لها ال dédicace نتاعك يا حاجه.